السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا معكم لا بروميير فيديو بالنسبه لو كور تاع لي نومبر كومبلكس بارتي 1، وملي غنسالي معكم لا بارتي 1 غادي ندوز معكم للبارتي 2. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا سو بارتي بتيت 1 غادي نشوفوا النوسيون دو نومبر كومبلكس. من بعد غندوز معكم البتيت بي لا فورم الجبريك تاع نومبر كومبلكس، ومن بعد غندير معكم البارتي بتيت سي اللي هي ليغاليتي دو نومبر كومبلكس. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غنحاول ندخل معكم في لا دوزيام بارتي اللي هي لي زوبيراسيون سور لي نومبر كومبلكس، ونرجعوا للبارتي 1. دونك في البارتي 1 غادي نتعرفوا شي على لونسومبل دي نومبر كومبلكس، ونبداو ببتيت 1. دونك شوفوا معايا التيوري ماش كتقول لنا il existe un ensemble نوتي سي. قالوا لنا هنايا بان كاين واحد لونسومبل غادي نوطيوها سي. مزيان، مال هاد السي هادي كونطونون ار، بمعنى اخر ار لونسومبل تاع لي ريال راها انكلو دون سي. مزيان، بمعنى اخر هادي عندنا دابا هاد السي راه كونطونون ار، بمعنى اخر راه ار انكلو دون سي. بمعنى اخر توت ريال توت إليمون ريال راه نقدر نعتبرو ابارتيان لسي. مزيان، هاد لونسومبل مالها مينو ديون اديسيون نوتي بلوس. بمعنى اخر في هاد لونسومبل كاين واحد اللوا سميتو بلوس لا سون اي ديون ملتيبليكاسيون نوتي فوا possédant les mêmes propriétés comme dans R. بمعنى اخر هاد لونسومبل سي فيها حتى هي زائد وناقص، ولي بروبريتي تاع زائد وناقص بحال تاع R. مزيان، البوان الثانيه شنو قالوا لنا؟ بان هاد السي هادي راه possédant un élément noté petit dans le carré vaut moins 1. c'est-à-dire عندنا في هاد السي هادي في هاد لونسومبل سي فيها واحد ليليمون، فيها واحد العنصر كنوطيوه بتيت اي. مزيان، وهاد اي او كاري اتيكالا شحال؟ اتيكالا موان 1. هادي غتجيكم شويه في شكل، ولكن تبعوا معايا علاش غتجيكم في شكل، لان عندنا هاد لا بروبريتي هادي بوغ توت اكس ابارتيان ار. ديما شي حاجه بوغ توت اليمون ابارتيان ار ديما اكس او كاري كتكون بوزيتيف. مزيان، ولكن ما رديتوش البال واحد القضيه هادي صحيحه فوقاش شي حاجه او كاري ديما كتكون بوزيتيف الا كانت ديك الحاجه ابارتيان لار. دابا هادي راه انا بارتيان با لار، دونك ما غاديش نطبق عليها هادي. شي حاجه او كاري كتكون بوزيتيف فين دون ار، ولكن الا خرجنا على ار ما غاديش تبقى هادي صحيحه. ردوا معايا باش شنو كاين هنا، هادي صحيحه بوغ توت اكس ابارتيان ار. ملي تكونوا فهمتوهاش شنو قالوا لنا في البوان الثالثه؟ و توت اليمون زد. ليليمون تاع هاد السي اشنو كنسميوهم؟ ابلي نومبر كومبلكس ولا لي كومبلكس. لي زيليمون تاع هاد السي اللي كنسميوهم لي نومبر كومبلكس ولا لي كومبلكس. سي كري دو مانيير اونيك سو لا فورم زد ايكالا اكس بلس اي افيك اكس اي دي ريال. شنو قالوا لنا هنايا؟ بان توت لي زيليمون تاع السي معنى اخر الا كان سي ولا زد ابارتيان لسي. اش كيعني هاد الشيء؟ كيعني بان ديك زد غادي تكون سيكرو سو لا فورم اكس بلس اي ايكغيك تيل كو اكس اي ايكغيك دي ريال. بمعنى اخر ابارتيان لار كاري. اش كنقصد بهذا الاير كاري؟ حيت عندي هنا كوبل، عندي جوج تاع لي فاريابل اكس ابارتيان لار و ايكغيك ابارتيان لار. نورمالمون هاد الاير كاري هادي نقدروا نكتبوها هي ار كروا ار لو برودوي كارتيزيان. مزيان، شوفوا معايا دي زيكزامبل. دونك اكزامبل دي نومبر كومبلكس. هاد زد هذا راهي تام كومبلكس. شنو هي الاكس؟ اكس هي موان 1 و ايكغيك هي 3. عاوتاني هاد زد هذا اكس هي 4 و ايكغيك هي موان 2. بالنسبه لزد ايكالا 16. الاكس هاد الاكس هي 16 و الايكغيك هنا زد ايكالا 16. هاد راه نقدر نكتبوها هي 16 بلس اي فوا 0. دونك هنا هاد الاكس
راه هي 16. وبالنسبة لإيكغيك إيكالا 0، هي هاد الزيرو هاد. مزيان. بالنسبة للإكزومبل الأخراني عطاونا زد إيكالا موان 6 إي، بمعنى آخر راه هي 0 بلوس موان 6 إي، بمعنى آخر إكس في هاد الحالة راه هي 0، و إيكغيك شنو هي إيكغيك؟ إيكغيك هي موان 6. مزيان. شوفوا معايا هاد لي رومارك هادو. دونك الرومارك الأولانية، دونك هاد السي هادي، هاد لو نومبر سي ولا هاد لونسومبل سي اللي هي لونسومبل تاع لي نومبر كومبلكس، اشنو جمعنا فيها؟ جمعنا فيها كاع لي زيليمون اللي كيتكتبوا على شكل اكس بلس اي ايكغيك تيلكو اشنو؟ تيلكو اكس ايكغيك ابارتيان هاد لو كوبل ابارتيان لإر كار. اي اليمون كيتكتب على هاد الشكل هذا تيلكو اكس اي ايكغيك دي ريال، غنقولوا عليه راه ايتا كومبلكس. بطريقه اخرى ديال الرومارك الاولانيه، الرومارك تاع شنو نقول لنا؟ واحد ليليمون سميناه زد الا كان اولا غيكون ابارتيال سي، سي سولمون سي، واحد ليليمون غير هادي غنقولوها بطريقه اخرى، هادي راه هي هادي، واحد ليليمون زد ابارتيال سي فوقاش سي سولمون سي زد ايكالا اكس بلس اي ايكغيك تيلكو لو كوبل اكس ايكغيك ابارتيان لإر كار. مزيان. شوفوا معايا الرومارك الثالثه، قالوا لنا contrairement à R l'ensemble C n'est pas muni d'aucune relation d'ordre. بمعنى اخر في السي ما كايناش لا غولاسيون دوردر. بمعنى اخر ما عمرك ما تلقى هاد لا كيسيون يعطيك جوج تاع لي كومبلكس ويقول لك كومباريهم شكون الكبير وشكون الصغير. في السي ما كايناش لا غولاسيون دوردر. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غندوز معكم لبتيت بي. بتيت بي غادي نتعرفوا على لا فورم الجبريك دان نومبر كومبلكس. تبعوا معايا في لا ديفينيسيون. عطاونا هنا سوا زد ابارتيال سي، دونك زد ابارتيال شي كيعني شي الور، دونك il existe واحد الكوبل اكس ايكغيك ابارتيال اي كاري تيلكو زد ايكالا اكس بلس اي ايكغيك. مزيان. قالوا لنا هاد ليكريتور هادي، هاد ليكريتور زد ايكالا اكس بلس اي ايكغيك، هاد ليكريتور هادي كنسميوها لا فورم الجبريك ولا ليكريتور الجبريك تاع لو نومبر زد. مزيان. هاد اكس هاد اكس كنسميوه لا بارتي ريال دو زد، دونك لا بارتي ريال دو زد راها كتساوي اكس. وبالنسبه لهاد الكويفيسيون تاع اي، داك العدد اللي مضروب في اي اللي هو ايكغيك في هاد الحاله، كنسميوه لا بارتي ايماجينير دو كومبلكس زد. مزيان. شوفوا معايا، نتمنى البوان الاولى اللي تكون مفهومه. دابا غندوز معكم من البوان الثانيه. البوان الثانيه اش قالوا لنا؟ شوفوا معايا دابا كي داير هاد زد هاد الزد هاد ليليمون زد راه ابارتيال سي. علاش؟ لانه كيتكتب على هاد الشكل هذا. مزيان. دابا هاد لو كومبلكس زد فوقاش غنقولوا عليه راه ايتان غيال. دونك فوقاش غنقول عليه ايتان غيال؟ الا ما كايناش هاد لابارتي هادي، معنى اخر الا كان ايكغيك ايكالا زيرو، حيت الا كان ايكغيك ايكالا زيرو دونك ما غاديش تبقى عندنا اي، دونك غيولي زد ايكالا اكس. وما تنساوش راه اكس ابارتيال لار، ما تنساوش راه اكس ابارتيال لار. دونك فوقاش هذا غتكون؟ فوقاش هاد زد غيكون ابارتيال لار قلنا الا كانت ايكغيك ايكالا زيرو. شنو هي ايكغيك؟ بمعنى اخر راه بارتي ايماجينير. دونك واحد ليليمون زد هذا كي داير بعدا ابارتيال سي، هاد ليليمون اللي هو ابارتيال سي غادي يكون ايتان غيال، غيكون ابارتيال ار فوقاش سي اي سولمون سي لا بارتي ايماجينير دو زد ايكالا زيرو. الا كانت ايكغيك ايكالا زيرو ما غاديش تبقى اي، بمعنى اخر غيولي زد ايكالا اكس. وما تنساوش راه اكس ابارتيال ار، بمعنى اخر داك الكومبلكس غادي يولي ان ريال بير. مزيان. رومارك ولا لا ديفينيسيون ولا لا بروبريتي تاع شنو قالوا لنا؟ ان نومبر كومبلكس ايديت ايماجينير بير. واخا اول حاجه بعدا تبعوا معايا هاد ليليمون هذا زد ابارتيال سي. مزيان. سي الا كان هاد الزاد هذا سيكري سور هاد لا فورم هادي اي ايكغيك، معنى اخر هاديك اكس عطيتها زيرو، عطيت لهاد الاكس هادي عطيناها زيرو. مزيان. هاد لي زيليمون هادو
اللي لا بارتي ريال تاعهم، لا بارتي ريال اللي هي اكس لا بارتي ريال كتساوي زيرو، غادي نجمعوهم في واحد لونسومبل وغادي نوطيوها بحال هكا اي ار، اي صغيره حداها ار. هاد لونسومبل هادي شنو جمعنا فيها؟ جمعنا فيها لي زيليمون qui s'écrit sous la forme IY tel que Y appartiennent à R. نعطيكم مثال باش تفهموا. بحال دابا هاد ليليمون هذا، هاد ليليمون هذا اي 6 هذا راه ابارتيان لاي ار. علاش؟ لان هاد اي 6 راه كيتكتب على هاد الشكل اي عندنا هي 6. هاد لي زيليمون هادو اللي كيتكتبوا على هاد الشكل جمعناهم في هاد لونسومبل هادي وكنسميوها لونسومبل تاع لي نومبر ايماجينير بور. علاش؟ لان لا بارتي ريال ما كايناش ايكالا زيرو، هادو كاينه غير لا بارتي ايماجينير بوحده قح. دوك هادو كاع لي زيليمون اللي كاينين في هاد لونسومبل كنسميوهم لي نومبر ايماجينير بور. دونك واحد النومبر كومبلكس غادي نقولوا عليه راه ايماجينير بور فوقاش سي سا بارتي ريال، الا كانت لا بارتي ريال تاعو، هذه هي لا بارتي ريال، الا كانت لا بارتي ريال تاعو اي نول. دونك واحد زد غيكون ابارتي لاي ار سي سولمون سي لا بارتي ريال دو زد ايكال زيرو. نتمنى شي يكون مفهوم. نشوف معكم داك ليكزومبل. قالوا لنا في ليكزومبل اون كونسيدير لو نومبر كومبلكس زد كيساوي. لا كيسيون تمايا ما كتبتهاش شناهي هي اكري داك زد سو لا فورم الجبريك، هي تخوفي لا فورم الجبريك دو نومبر كومبلكس داك زد اللي عطاونا تمايا. دونك on a z égale à 8 plus 3 et le taux facteur تاع 3 moins 2z. La question تما شناهي؟ هي trouvons la forme algébrique تاع z. مزيان. دونك اش غندير هنا؟ غنحاول نشرح. هنا عطاتنا 8 بلس، عطاتنا هنا 3 اي فوا 3، البلس مع الموان عطينا موان 3 فوا 2 و اي فوا اي هي اي او كار. نمشي غير بشويه. عطينا 8 هنا بلس 9 اي. مزيان. شنو هي اي او كاري؟ اي او كاري هي موانزه، اي او كاري هي موانزه. من اخر عطينا بلس 6، 3 فوا 2 هي 6. هادي اي او كاري ما تنساوش راه اي او كاري ايكالا موانزه. دونك الموان مع الموان عطينا بلس، عطينا 14 بلس 9. دونك هذه هي لا بارتي ولا هذه هي لا فورم الجبريك دو زد. نقدر نكتب هنا هذه هي لا فورم الجبريك. دابا راه صافي جاوبنا على ليكزومبل. نقدر نزيد هنا اي اون لا بارتي ريال تاع زد هي 14 اي لا بارتي ايماجينير دو زد هي 9، هي بلس 9 اللي هي 9. ديما لا بارتي ايماجينير ديما كناخذوا الكوفيسيون بلس سين تاعو. مزيان. ندوز معكم دابا لا بارتي بتيت سي. بتيت سي غنديرو ليغاليتي دو نومبر كومبلكس. بروبريتي اش كتقول لنا؟ سوا زد اي زد بريم دو نومبر كومبلكس، دو نومبر كومبلكس. لا بروبريتي اش كتقول لنا؟ بان زد غيكون كيساوي زد بريم فوقاش سي سولمون سي لي بارتي ريال تاعهم يكونوا متساويين اي لي بارتي ايماجينير تا هما يكونوا متساويين. زد ايكال زيرو فوقاش واحد الكومبلكس غادي يكون نول فوقاش سي سولمون سي سا بارتي ريال اي نول اي اوسي سا بارتي ايماجينير تا هي اي نول. ندوز معكم ليكزومبل باش نفهموا هاد لا بروبريتي هادي. ليكزومبل شنو قال لنا؟ اون كونسيدير دو نومبر كومبلكس. عطاونا هذا هو زد وعطاونا هذا هو زد بريم افيك اكس ايكغيك ابارتي ار كاري. قالوا لنا ديتيرمينون اكس اي ايكغيك ساشون كو زد ايكالا زد بريم. دونك نمشي لا كيسيون هي اشنو المعطى خصنا نديرو؟ اشنو خصنا نديرو؟ خصنا نديتيرمينو اكس ايكغيك. وشنو هو المعطى؟ هو زد اي زد بريم سونتيغو. دونك اون زد ايكالا زد بريم. شنو كتقول لي هنا لا بروبريتي هنا؟ زد غيكون ايكالا زد بريم فوقاش سي اي سولمون سي
لي بارتي غيال يكونوا متساويين اي لي بارتي ايماجينير. هذيك اي اللي كاينه هنا، هاد الاي اللي كاينه هنا غنديرها سو فورم تاع سيستيم. ملي تشوفوا هنا كتبت سيستيم ما كتبت والو هنا. اش كنعني؟ زعما هذه اي فري، اي هذه حتى هي فري. اي بلا ما نكتبوها ملي كدير لا ماش كتعني راه فيها اي. مزيان. دونك فوقاش هادو غيكونوا متساويين؟ اشنا هي لا بارتي ريال دو زد؟ لا بارتي ريال دو زد، لا بارتي ريال دو زد راه هي هادي. وشنا هي لا بارتي ريال؟ لا بارتي ريال تاع زد بريم. ردوا البال هنا كاينه اي، دونك لا بارتي ريال راه هي 3 زيكغيك. هذيك هي لا بارتي ريال تاع زد بريم. دابا غندوز لي بارتي ايماجينير. اشنا هي لا بارتي ايماجينير تاع زد؟ هي هادشي ا موان ايكغيك ايكال. اشنا هي لا بارتي ايماجينير تاع زد بريم؟ راه هي موان 2 زيكس. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دوكا شنو غندير هنايا؟ غنمشي هنا نجبد 2 زيكس. هاد الموا غنديها للجيغ، دو غتولي شنو؟ علاش غنجبد 2 زيكس؟ باش نعوضها هنا. دونك هاد الموا غنضرب هنا في الموا وهنا في الموا، تعطينا شنو؟ إيكغيك موان زان. من هنا جيب هادي لهنا ودي هادي لهنا، ولا ضرب كلشي في الموا باش تحيد ديك الموا. عطاتينا هنا موان زا ها هي، وموا مع موان إيكغيك عطاتينا بلوس إيكغيك. مزيان. وغنمشي هنا غنرومبلاسي دو زيكس بداكشي اللي كتساوي. دوك عطاتينا إيكغيك موان زا موان 3. ما درت هنا والو غير هاديك 2 زيكس. هاد 2 زيكس عوضتها بداكشي اللي كتساوي هي إيكغيك موان زا ها هي إيكالا 3 زيكغيك. سي سومون سي. شنو غندير هنايا؟ دوكا تعطينا موان 4 موان زا موان 3 هي موان 4، وهاد إيكغيك غنديها للجي 3 زيكغيك موان إيكغيك هي 2 زيكغيك. مزيان. وهنا غنحتفظ نحاول هنا نجبد إكس. إكس غتعطينا هي إيكغيك موان زا لو تو سور 2. سي إي سولمون سي. دوكا شنو هي إيكغيك؟ إيكغيك هي موان 4 على 2 اللي هي موان 2. وشنو هي إكس؟ موان 2 موان زا اللي هي موان 3 سور 2. نتمنى هادشي يكون مفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا دوزيام بارتي اللي هي لي زوبيراسيون سور لي نومبر كومبلكس. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.